السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم بخير وعلى خير فين ما كنتو. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم مغاير تماما على الفيديوهات اللي موالفين كتشوفوا في القناة ديالي. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم يعني بمناسبة ديال عيد الميلاد ديالي، يعني جاوني واحد شوية واحد الهدايا اللي كنشكر يعني ماشي بشرط يعني الهدايا اولا كاع الناس اللي تفكروني من قريب اولا من بعيد وتفكروني في هذا النهار هذا، كنشكرهم بزاف، لا عائلتي لا الاصدقاء ديالي لا يعني كاع الناس اللي تعرفوني كنشكرهم بزاف. يعني غير ديك الفكرة او داك le geste ديال انهم تفكروني ويا اما صيفطوا لي message في الفيسبوك اولا في الواتساب اولا شي حاجة، يعني راه عندي والله العظيم شي حاجة اللي كبيرة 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 وفرحت بها بزاف. تاني حاجة اللي هو طلب وكنتمنى منكم انكم يعني تلبيوه ليا. هو هذا ال cadeau او هذا ال paquet هذا اللي جاني من عند صاحبه قناة وصفات بنت بلادي، انسانه في المستوى، القناة ديالها في المستوى، يعني مغايرة صراحة على داكشي اللي كنشوفو في اليوتيوب، يعني copier coller والوصفات يعني اللي كيكون كلشي كيديرها، عندها الوصفات رائعين وقناة ديالتها صراحة في المستوى. وكنتمنى من كل قلبي انكم يعني تشجعوها وتدخلوا عندها وتدعموها، وكما كتدعموني انا دائما وما تخليتوش عليا، كنتمنى انكم تدعموها حتى هي كذلك. فمسكينه يعني ما شافت يعني العيد ميلاد ديالي قرب وعرفتني يعني في الغربة وما عندي حتى حد ونبدا نبكي لكم فمسكينه يعني فقالت علاش لا تصيفط لي يعني واحد ال cadeau. صراحة انا ما عرفت شنو فيه، غادا نحلو معكم وغادا نشوف شنو فيه وتنقولها شكرا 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 شنو ما كان فيه، تنشكرها بزاف بزاف من كل قلبي، وكنتمنى لها التوفيق في حياتها بصفة عامة والله يسهل عليها. المهم نحل ال paquet بلاش ما نطول عليكم. ومسكينه صراحة تعذبات مع هذا ال paquet هذا، لانه كانوا صيفطوه حتى لهنايا وكانت غلطات في l'adresse ديالتي وعاودات رجعات مسكينه. بصح ضربت التماره بزاف والله العظيم. في الاخر بقيت نقول لها صافي ما يعني ما بغيت لا cadeau لا والو، صافي le geste راكي درتيه وهذا. ومسكينه واخا هكاك بقات مصرة انها تصيفط لي ال cadeau ديالي. فالمهم غنحلوه ونشوفوا شنو فيه. ترى اوه المهم بزاف الحوايج صراحة دابا بديت تنشوفهم وفهمت من كانت تسولني على بزاف الحوايج، على بنتي الشامبوانات اللي كندير لها ولا شحال في عمرها ولا هذا، بديت تنفهم لان كاين شي حويجات ديال الدراري الصغار. المهم هذا كاين منتجات كذلك، هذا اللي شفتو ديال باليا. خسارة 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 ما عندناش حنا هنا في فرنسا، هي لان هاد الصديقة ديالتي يعني صاحبه وصفات بنت بلادي كتسكن في المانيا وعندهم يعني هاد الماركة هذه ديال باليا، وكنت نتمنى يعني كلشي كيشكرها وكلشي كيشكر هاد الماركة هذه يعني دائما تيهضروا عليها، وتنتاسف يعني بانها ما كايناش عندنا هنايا. ومسكينه يعني خدات هاد البادرة هادي وعاد بزاف يعني مسكينه صيفطات ليا بزاف. فالمهم صيفطات ليا مهم هذا يمكن gel douche، شامبوان ديال العسل يمكن حيت ما تعرفش نقرا الالمانية. هذا démêleur، شنو هذا عاود douche و shampoing je pense ديال الدراري الصغار، تنظن ديال الدراري الصغار هذا تنظن. من بعد هي راه غادا تقول لي ان شاء الله الرحمن الرحيم شنو. شامبوان حتى هو كذلك ديال الشوكولا. يمكن هذا démêleur، ويمكن هذا عاود شامبوان ديال الدراري الصغار، يعني غير باين من مكتوب عليه شامبوان. شنو عاود هذا après-shampoing. او مسكينه ديك النهار. نعاود لكم قصه، يعني حيتاش واحد النهار كنا كنهضروا وكنت قلت ليها ديك الشيته ديال الوجه واش مزيانه ولا لا، وهذا راه بغيت ناخذ بحالها. قالت لي غتسناي حتى يجي ال promotion وهذا، وديك الساعة عاد بغيتي تاخديها. مسكينه مشات خداتها وصيفطاتها ليا، تنشكرها تنشكرها تنشكرها، شكرا بزاف بزاف ليها. Oups، دائما من شحال هادي وانا تنقول باش ناخذها، وصراحة يعني غير كنت باقا عكزانه عليها وهذا. والنهار اللي كنت قررت وهي كانت كنا هضرنا عليها واحد النهار، فمسكينه مشات خداتها وصيفطاتها ليا. صراحة باينة زوينة زوينة بزاف، تنشكرها تنشكرها يعني بزاف بزاف. من بعد كذلك هاد الشكلاط هذا واحد المرة كانت دارتو في واحد الوصفة وغادا نديرو لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. كنا هضرنا عليه وقلت لها راه ما كاينش عندنا هنا في فرنسا، فمسكينه يعني عوض ما تصيفط لي غير paquet صيفطات لي 3 ديال الباكيات. تنشكرها بزاف و صراحة بزاف والله العظيم لا بزاف. صيفطات لي كذلك الصابون الاسود يعني ديال الورد، صيفطات لي هذا الماسك هذا كذلك ديال اركان على ما اظن. صيفطات لي يمكن هذا يا اما غسول ديال الوجه ولا شي حاجة، لانه مكتوب بالالمانيه صراحة. من بعد غادا نهضر معاها باش نعرف شنو هذا. يمكن شامبو، مكتوب عليه شامبو. وعاد خلاص ماسكات ديال الوجه مختلفين. ومن بعد وكذلك صيفطات لي هاد الحويلقات هادو زوينين ورائعين، تيبانوا زويونين زويونين. شكرا بزاف. صافي انا عاود جمعتهم. المسكينة الكرتونه فيها كيف ما قلت لكم تقريبا فيها اكثر من 5 كيلو، مسكينه داتها وجابتها وهذا. تنقول لها شكرا شكرا بزاف، وكما تنقولوا نردها لها ان شاء الله في ساعة الخير. تاني cadeau كذلك جاني، وقلت علاش لا يعني نشارك معكم الجميع، بما انني يعني وريتكم يعني ال cadeau اللي صيفطات ليا صاحبه قناة وصفات بنت بلادي. ما كتبغيش اننا نجبدو سميتها، فالمهم هي عندها القناة ديالتها سميتها وصفات بنت بلادي. و يعني الكادويات الثانيين واحد ديال راجلي وواحد ديال صاحبتي حنان اللي حتى هي كذلك تنشكرها بزاف، وتنقول لها شكرا على ال cadeau اللي خدات ليا. وزائد انها يعني صراحة من نهار جيت انا كنت تعرفت عليها يعني غير بواحد 3 ايام ولا 4 ايام من جيت لهنايا، وصراحة يعني كانت الاخت والصديقه وصراحة عاونتني بزاف بزاف ديال الحوايج، تنشكرها بزاف. هذا ال cadeau ديال راجلي. مهم هو عارفني عزيز عليا السوايع والمكانات، فالمهم شرا لي هاد المكانة هادي ديال تيت لابيدوس. كيعجبني هاد style هذا، وشحال مرة يعني كنت نقول نشري حتى مسكين هو مشى جابها ليا، و زوينة بزاف. ومن هنا تنقول شكرا. عطاوه معاه هاد les brillants هادو ديال العينين. بالنسبة لصاحبتي حنان مسكينه حتى هي كذلك تفكرتني وما نساتنيش في هذا النهار هذا اللي قلت لكم، يعني صديقه واخت، يعني اخت ماشي صديقه. فمسكينه مشات حتى هي لديامونتور، هي ديامونتور هنا معروفة يعني كتبيع les bijoux هذا شوية غاليين وهذا. فالمهم مشات مسكينه وشرات لي هذا ال bracelet هذا ديال النقره، رائع رائع وزوين بزاف وانيق، وشكرا بزاف حنان. واخر cadeau جاني من عند اختي هو هذا. صراحة هذا ماشي ذهب، فهو هو غير من هذاك يعني الذهب اللي تيكون مشلل اولا ما تيبياضش، تيبقى في هذا اللون هذا، تيكون فيه ال garantie 10 سنين. ما تيهمنيش واش ذهب ولا ماشي ذهب، المهم هي انها يعني تفكراتني، وزائد انها مسكينه عذبات راسها ومشات شراتو، وتنقول لها شكرا بزاف. و واش نقول لكم، في الاخير تنشكر كاع الناس اللي كيف ما قلت لكم في بداية الفيديو اللي تفكروني بالقليل ولا بالكثير، ولا غير انا كيف ما قلت لكم يعني غير داك ال message اللي صيفطوا لي في الاول، وهذا كان عندي كبير وكانت عنده واحد القيمة كبيرة عندي، وتنقول لهم شكرا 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 من كل القلب ديالي. تنشكر كذلك يعني العائلة القريبة والبعيده، وبنت عمتي حنان اللي في الانجليز، وفاطمة كذلك. كنشكر بنت عمي رجاء، خديجة اللي في في ايطاليا، كوثر اللي كاينه هنا في فرنسا، كلهم مساكن تفكروني. تنشكرهم بزاف من كل قلب ديالي، ونتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله الرحمن الرحيم. وخليت لكم راحة الله، مع السلامه، فيديو جاي ان شاء الله.